السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة الأستاذ الزبير للتربية التكوين. إن شاء الله تكونوا على استعداد للمباراة ديال التعليم، ما بقى لها والو. إذا إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نحاول نشرح بعدا أهم حاجة اللي كتجيني الأسئلة على الأستاذ، واش التسجيل بالبطاقة القديمة ما بقاش. هذه القضية هذه أنا حاولت نبحث عليها ونلقى لكم الحل ديالها. donc ما يمكنش الوزارة دير هذه القضية وهذا وتلغي ولا من الاول تقصي هاد الاخوان اللي عندهم la carte القديمة. donc la carte القديمة غادي نشرحها لكم ان شاء الله طريقه التسجيل ديالها. donc قبل ذلك بالنسبة لهذا الاخوان اللي كيسولوا على الدورة التكوينيه، غتكون عندنا واحد الدورة تكوينيه ان شاء الله غنطلقوا فيها يوم الاثنين ان شاء الله. الدورة التكوينيه في ال didactique ديال جميع المواد، يعني ديال الفرنسية والعربية والرياضيات والعلوم كامل ان شاء الله. غادي نبداو بها ان شاء الله نهار الاثنين. الا بغيتو تبداو معنا اول حصة تواصلوا معي على الرقم الواتساب اللي كيبان لكم على الشاشة. alors بالنسبة كذلك الفرنسية عندنا فيها المعارف وال didactique بجوج. كنا كنتمناو لان الدروس ديال الرياضيات والعلوم يتبدلوا، ساعة الناس الله يهديهم. على ايه donc هذا الفيديو هذا درتو على حسب الدورة التكوينيه وعلى حسب باش نطمئنكم حتى على التسجيل في هذا في الترشح ولا ما الاستمارة ديال الترشح على الموقع راه كتصلح حتى بالبطاقه القديمة بلا ما تهول بلا حتى شي حاجة. انا غادي نحاول ان شاء الله ال maximum غدا نخلي لكم فيديو خاص بهاد بكيفية الترشح. انا كنت غادي نصور غير بال PC، ولكن قلت من الاحسن انني نوري لكم الطريقة على الهاتف. يعني يمكن لك تسجل فقط من الهاتف باستعمال البطاقة القديمة وباستعمال التطبيق ديال l'identification numérisée ديال هذا ديال الهوية ديالك. donc غادي اول حاجة غادي télécharger واحد l'application اللي كاينه في ال Play Store. انا غادي نخليها لكم ان شاء الله في الصندوق ديال الوصف، وكذلك حتى الفيديو اللي غادي نحطو ان شاء الله غدا. alors بالنسبة اللي كيسولوني على طريقه العمل، طريقه العمل الاخوان راه حنا كنخدموا par واتساب، يعني اي واحد في اي مدينة بغى يشارك معنا مرحبا. كنخدموا جوج ديال ال groupe، ال groupe الاول كيكون خاص بالدروس، كنحط فيه الدروس، كتحط لكم الدروس قبل هكا بالنهار، يعني حتى كتشوفوا الفيديو عفوا الدرس وكتفهموا مزيان، عندك الساعات كنناقشوه بالغد ليه. donc بحال مثلا عندنا الدرس ديال غدا كنصيفط لكم انا الدرس هذا النهار، وغدا ان شاء الله كنخصو واحد الساعتين للمناقشه، مناقشة وانجاز التمرين، لان اللي كيخليك انك تعرف على انك فهمتي الدرس هما داك التمارين وكذلك المناقشة. donc اللي بغى يدخل الاخوان من الاحسن انه يبدا يدخل من اول حصة باش يحضر من الاول البداية. donc ان شاء الله الدورة هذه غادي تكون مستمرة حتى التوقيت ديال المباراة. قلت لكم فيها ال didactique ديال جميع المواد، والفرنسيه فيها المعارف وال didactique بجوج. اللي بغى يتسجل فيها يتواصل معايا على الرقم الواتساب، وانتظروا ان شاء الله غدا غنحط لكم الفيديو ديال التسجيل بالبطاقه الوطنية القديمة.